بصوا يا شباب، عشان الناس اللي بتسأل ازاي تغير الريموت بتاع الاكس دي في، الريموت اهو. تمام. وبرضو عشان الاستخدام، يعني المفروض ان ده بتفتح بيه السكوتر لو انت قافله، وده بتفعل بيه الخاصية بتاعت الكيلس انتري، ان انت تقرب او تبعد السكوتر يقفل لوحده. او ممكن تلغيها خالص، ان انت بتعلق صبعك كده عليها لحد ما دي تنور وتطفي، يبقى كده خلاص لغيتها. وده بيديك زي فلاشر كده بيعرفك السكوتر مكانه فين، بس ملوش اي استخدام تاني. هنفكه ازاي؟ بتفكه كده اهو من هنا. تمام، فك كده. نجيب اي حاجة رفيعة، سلاح مثلا قطر اهو. تمام، وندخله في الفرق ده. تمام، من هنا كده اهو بالراحة. تمام اهو. ماشي، فكينا كده اهو الاجزاء كلها. تمام، هطلع البطارية كده، بطارية اهي مكانها. تمام اهو. تمام اهو، رقمه 2030، اللي هو بتاع جهاز السكر وبتاع اي حاجة، يعني كلهم زي بعض. تمام، هرجع كل حاجة تاني هي زي ما كانت. تمام اهو. ورجع اهو يا شباب زي ما كان بالظبط. تمام.